لعلاج الكحة الناشفة باستخدام الطب البديل، يمكن اتباع عدة أساليب تعتمد على الأعشاب والمكونات الطبيعية. إليك بعض العلاجات المفصلة. 1. العسل الطبيعي. الوصفة: تناول ملعقة صغيرة من العسل النقي قبل النوم. الفائدة: العسل يعمل كمهدئ طبيعي للحلق ويقلل من الكحة. له خصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات. 2. شاي الزعتر. الوصفة: غلي ملعقة صغيرة من الزعتر المجفف في كوب من الماء لمدة من 5 إلى 10 دقائق. يمكن إضافة العسل للتحلية. الفائدة: الزعتر يحتوي على مركبات تساعد في تهدئة الكحة وتخفيف احتقان الحلق. 3. شراب الزنجبيل والعسل. الوصفة: مزج نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل الطازج المبشور مع ملعقة صغيرة من العسل في كوب ماء دافئ. الفائدة: الزنجبيل يحتوي على خصائص مضادة للالتهاب تساعد في تهدئة الحلق وتخفيف الكحة. 4. شاي العرقسوس. الوصفة: نقع ملعقة صغيرة من العرقسوس المجفف في كوب ماء ساخن لمدة 10 دقائق ثم تصفيته وشربه. الفائدة: العرقسوس يعمل كمهدئ طبيعي ويقلل من التهيج في الحلق. 5. الغرغرة بالماء المالح. الوصفة: إذابة نصف ملعقة صغيرة من الملح في كوب ماء دافئ واستخدامها للغرغرة. الفائدة: يساعد الماء المالح في تقليل التورم وتهدئة الحلق والتخلص من الكحة. 6. البخار. الوصفة: استنشاق بخار الماء الساخن مع إضافة قطرات من زيت الأوكاليبتوس أو زيت النعناع. الفائدة: البخار يساعد في ترطيب مجرى التنفس وتخفيف التهيج الذي يسبب الكحة. 7. الثوم. الوصفة: يمكن مضغ فص ثوم نيء أو إضافة الثوم المفروم إلى الأطعمة. الفائدة: الثوم يحتوي على مركبات مضادة للبكتيريا والفيروسات مما يساعد في مكافحة العدوى التي قد تسبب الكحة. 8. زيت النعناع. الوصفة: تدليك الصدر بزيت النعناع الممزوج بزيت حامل مثل زي